مرحبا بكم. هذه الدورة الثانية بتاع البطولة الوطنية لكرة اليد الشاطئية. أول journée تعملت ال week-end اللي فات في المرسى. ال journée هذه بدات البارح، c'était une journée porte ouverte للاولاد الصغار، عملنا des démonstrations avec les champions. واليوم بداية معناتها championnat، نهار الثاني، نهار الأحد. الجمعيات الكل نشكرهم اللي معناتها كانوا لهنا، السلطات زاده نتاع منزل تميم، البلديه، المركز، معناتها الخيال الكل عاونونا. تعديت الدورة في dans un esprit de fair-play، معناتها باهي برشا. والدورات هذوما، الدورة هذه معناتها باش ندوروا في تونس كامله، باش نمشيو المستير الجمعة الجاية زاده كيف كيف. l'objectif نتاع ال championnat هذايا في الصيف، c'est داخل في التحضيرات على خاطر fin août باش نمشيو نشاركوا في les Jeux méditerranéens، وان شاء الله نحافظوا على الميداليه الذهبية نتاعنا. ومنهم les entraîneurs لهنا زاده، ils vont détecter les jeunes باش نحضروا فريق قومي pour les championnats du monde Sénégal moins de 17 ans. donc الخدمة نتاعنا بديناها من توا à long terme باش ما نقعدوش في اخر دقيقة نبداو نفركسوا، نلقاو شي جوارات قبل بشهر بشهرين، هكا قبل بعوام نحاولوا نخدموا. وان شاء الله الناس الكل مع بعضنا ونضافروا الجهود الكل، والسلطات المعنية الكل تعاوننا. نشكر زاده les sponsors نتاعنا اللي هما اورانجينا، كريستالين، ستيل، نشكروا زاده ثالجة، نشكروا تونيسير زاده اولا اللي معناتها يواكبونا من نهار الاول في الدورة هذه، الدورة معناتها الوطنية هذه، البطولة الوطنية لكرة اليد الشاطئيه. وان شاء الله على المنوالهم يجيو برشا d'autres sponsors، على خاطر انا واللي معايا في الرابطة الوطنية معناتها مؤمنين، ولو يظهر توانسة الكل عندنا tout ce qu'il faut en Tunisie، la mer، le sable، باش نكونوا احنا ابطال معناتها à long terme، travailler، pourquoi pas être champion du monde. on peut y arriver si on travaille et si on a surtout les moyens de stage et de travail. هذا هو اللي مازال ناقصنا في تونس، وان شاء الله الجهود الكل مع بعضنا الكل ونوليو نلعبوا الناس الكل على الميداليه الذهبية في مستير الجمعة الجاية كيف كيف. نهار السبت الجاي c'est une journée porte ouverte pour les centres de promotion pour les moins de 17 ans، 15 ans، 13 ans. ونهار لحد جاي le 21 زاد الدورة الثالثة بتاع البطولة الوطنية ل كرة اليد الشاطئية. ونشكر زاد السلطات الجهوية الكل، رؤساء الرابطات الكل اللي يخدموا معنا وينسقوا معنا باش هالدورة هذه تنجح وتمشي على أحسن ما يرام. وهاكم تشوفوا تبارك الله قد فما une très belle ambiance، voilà.